السلام عليكم تفرخين، ما تسكرم تلبس دارون بخير، ما تعودن كلشي مزيان. نتمنى عتين بخير وعلى خير. الصدى تفرخين اديتو نشاركة غا ديال الوصفة الدواء ديال دو سود. المهم تفرخين رقيزيتي لي الحامض تسكرت تم طاحو الريت. المهم حتى حوايج كيسيتي لي هديت ستة الحامض طغيلة طبيت ستنص تخوت داكون صغيرة أصدي الدكان كله تخوتا كي اختيارية. الحامضة اللي تسميط غو نسنس هاتي هذا سني السد نتيميك نسنت معلقة الحامض الحامض درا غسيل غالي زديك خديت زديك تاتي غير غالي تيسكرتي خدريتا ستيت الزلمت أستلي تقصيص خدريتا ستيت الزطاط. المهم هنا هذا ستيت سكرت الناس كيف الناس كيف تعجب هذا ستيت سكرت. اختي تدي سيت الحكاكات حكوت تيس يا ودي ستيت قصيصني غير صغيرة. المهم تفرخين تفولكي الوصفة هادي تسد ولا يتجرح تقايت نما تفولكياس هاد اللي غندير تيسكير طقي على سكين معلقة دامنت تسناد معلقة الحامض صافي. هذا السكر كله تسكت بكذا كاس تسكت تاسي ستدي المدين تستغي البوطة تستغي البوطة كي غدو بدا من دا ندار كي خصيص غما ستنغين تسكت تنغينا كي خوشي يستلق كود نارا تينت تاسي تيسا. المهم استدي تاسي تستغي البوطة غير كي غير تشعلتي البوطة تستغيز عارفة عم تبان دوب كلشي تبسي تمن تا دبسي كلشي إيسيس صافي المدين تقنتس تاسي ستدي المدين تكون نارا تينت أرجس تعمر تا المعلقة غيكا المعلقة مقورن
تستي غلط تينت انت تولات تتسد انت تسد تم انت عند مصلحة مضاد لي سيلم تسكي تحت انت داستيش المهم تشتغلوا الغيران تينت صبحت تندق سكتا صداغ كان ورسول نيتا تسد ولا دقيتنا ما يختجرح ولا كل شيء. المهم الوصفات تفولكي المهم تفرخين غير غير هذا التجار الوصفينو أتمنى أديو الشفاء لجميع المسلمين كل وانا مريضنا أفلس يعفو ربي وانا يستعمل من خلال حاجة دازت يساوي ربي الشفاء حرمان ربي تبارك وتعالى. يا ويت كان رحمتي فولكين كان رزقي فولكين يلا غير هذا تفرخين انا وانتي التنيخ فرخ كنتي لهنا دوا فولكي تصاحد لهنا. يلا في السلام عليكم. انت البداية ضناني اختي النصيدة ربي.